السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد Rocket League. المقطع راح يكون كله competitive، فان شاء الله اذا عجبكم المقطع لا تنسون زر ال like واشتركوا في القناة اذا ما كنتم مشتركين، وفوق كذا فعلوا زر التنبيهات لاني بعض الايام انزل مقاطع وما توصلكم ان انا نزلت مقطع. فشيكوا على القناة، انا تقريبا يوميا، واذا ما نزلت يوميا انزل يوم ايه يوم لا، فاذا كان عندي سبب ما نزلت مقطع راح اقول في السناب، فتابعوني على السناب يعني ادمح لكم. فعموما بس هذا كان عندي، واخليكم مع المقطع وان شاء الله يعجبكم. لا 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 تلخم لا تلخم ريان. اوه والله لخمتني قبل شوي. اعطاك ال boost. اقرا ام اللخمه يا شيخ، والله ما يفوزون يا شيخ باذن الله، والله ما يفوزون يا شيخ باذن الله. It's somewhere in between along this road, and I know I can't be here alone. I just wanna be home. والله يخرب عفوية. كله شكله ابغى اجربه، قاعد الف يسار يسار كل شوي ما انجر. تبغى جربه ولا مرقه جوربه؟ والله حلوة والله خايسة فكرة يا ايوه. لا what no turbo no turbo what والله what. Wow لك تكفى يا الله. والله اللي صار قبل شوية اقسم بالله انا ما... Okay الاول توقعت انه عارضه، لكن الثاني لا ابد ابد. Fair game. That was insane. لا تقول لي جول. سلم سلم تركيز شوية. صح عليك؟ كبير. غصب. والله ما جت بس غصب، والله drop وش ذا؟ والله FPS 30 بس. يا الله. ما انا بقلق في اللعبة عشان كذا. بيطق بيطق بيطق. صح عليك؟ الله بطل والله بطل. شوف 2-2 ودقيقة 2 وثواني 2-2. سرعة كرة 82. الله الله. تخيل تصير 22 والله كذا لا. Versus 2 يعني 2 versus 2. خلها. اطلع. انا ورا تيربو. يو بيطقه. بس شو wow ليش بعد؟ والله ما ايش قاعد تسوي صراحة. اخويا بسوي لك fake, fake. يلا يلا سوي Left side لك. صح عليك جول. الله عليك بطل. توقعت انك بتناول لكن كويس ال shoot. لا والله نويت ال shoot على طول طق. صح صح. اوه لقيت باس. ما توقعت يسوي كذا، قمت ادور شو. والله جول غريب صراحة. سحبه. GG. والله مهزله ذا الجو صراحة يعني. ابغى اسوي ذا. ما عليه. برا كبير. اقلع ام القهر يا شيخ. انا حاولت اطقها اي شيء عرفت؟ نطتي اللي قبل هي اللي خربت كل شيء. شوف هنا والله close. ضيعتها يا مرتدة. حلو خذ ال boost. Nice صفها. صح عليك. ثانية. لا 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 مو بتجي مرمان عاد، كل ام اللعب يا شيخ. والله غش اقسم بالله. شوف شوف الفكرة هنا. Redirect صكت فيه ثم صكه فيني ثم تجي redirect هالمرة، حتى لو يعني لو ما جاء احد يمكن تجي direct. طقها سلم كبير. يوه ما عليه ما عليه. اطق انا. كبير والله يا بدر. صح ال fake. اطلع اطلع اطلع. ما معي turn. بس. كبير كبير. توقعت انه بيحتريها، قلت خلني الخمه. بطل والله بطل. مرة بعيد. لا صدمت فيك، لا ام القهر يا شيخ. قسم بالله اقوالهم سامجه، والله اقوالهم سامجه هذا القهر. شي يلا عاد خشي هذه. خشي. Okay اخيرا مشت معنا. والله بالغلط. ناوي راح اكمل ترى. لا يا الكذب، لا يا الكذب. حبيبي امشي. Shoot. صح عليك، صح عليك. بس ما معي boost. ما معي boost. ال boost خذاها التبن. طرت ما معي الا 4 boost، تقلع ام القهر. نفسك نفسك ما معي الا 6. يا والله قهر. كان يمديني قسم بالله كان يمديني. بطل انا left side. ما في حد؟ يلا في هدف يا بطل يا اخي اسطورة. اوه صح عليك والله. انا قاعد اتفرج ولا ايش يا سلوم؟ Shoot. لا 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 تقول طاير معي، لا تقول. ريال والله كل اقوال خايسة. كنت مسويها وش اني اطقها ثم انا الحقها. انا قاعد اطير من زمان، قاعد اقول لك شتها لمي، المفروض انك ما تطير انت. اخر دقائق مشكلة. تكفى سلوم. بس الله عليك. قاعد احاول اضمن يوم قلت تكفى سلوم، شوف شلون شتها. تعرف غمضت عيوني رحت عكست الاتجاه. قتلت. صح عليك جول. لا والله. لا لك. صح عليك اقسم بالله بطل. Nice والله nice game. والله game حامي والله. الاول فيه يوم ذا يعرف يطير طيران كويس مرة بعد، بس الثاني الله بالخير يضيع. بس هذا كان عندي اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم. لا تنسون ال like، المفروض اني انهي في المقطع لكن ما انهيت، فلا تنسون ال like. واللي يبغى يشوف مقاطع top 5 يقدر يشوفها من قائمة تشغيل خاصة بال top 5 او ال top 10، راح تطلع لكم قدامكم على الشاشة، اضغطوا عليها ضغطه بس وراح يدخلكم على المقاطع كاملة. نزلت top 10 save، اغلبكم ما شافها، نزلته في العطلة الاسبوع هذه، اضغطوا عليها شوفوها يمكن يعجبكم المقطع. ولا تنسون ال like، اشتركوا في القناة اذا ما كنتم مشتركين، وفعلوا زر التنبيهات اهم شيء. وبس هذا كان عندي اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم. يلا اشوفكم على خير.